السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيب يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد حبيب يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياة بالإيمان، يا من جمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، صلى الله على خاتم الأنبياء. السلام عليكم ورحمة الله.